اضطر ابيع ارخص منهم طبعا. وده كان ممكن ساعات ببيع بخساره. ايه الحاجه اللي انت هتخلي تروبيكال تكون متميزه بيه عن اي حد تاني؟ انا شايف ان اكتر ميزه في تروبيكال التطور. يعني انا شفت ناس في المجال بتاعي سواء مجال العصائر او مجال الفاكهه المجمده مفيش اي تطور خلال 5-6 سنين مثلا. بعض الاصناف اللي هم شغالين فيها وما بيتخطوهاش. انا بدات اصلا من الاصعب مش من الاسهل. انا داخل سوق انا ضعيف جدا فيه، مش ضعيف خبره، بس انا ما عنديش الفلوس اللي زي ناس تانية شركات كبيره وضخمه. فانا كان عندي حاجتين، ان انا اشتغل الحاجه الصعبه عشان تجيب لي العملاء اللي مش عندي التانيين، اضطر ابيع ارخص منهم طبعا. وده كان ممكن ساعات ببيع بخساره عشان برضو اجيب عملاء. الرمان والبطيخ ما حدش بيشتغل فيه. انا بدات من دول. عندك بقى ناحيه تانية زي المانجا وزي الفراوله، انا هبيعها ارخص. طب انا هبيعها بخساره عشان اخد العميل ده. عندي حاجات تانية انا بكسب منها، فاللي كنت بكسبه من الحاجه الصعبه كنت بصرف بيه على السهم عشان ابيعه بسعر اقل لحد ما اقدر استحوذ على العميل كله عندي، مش بالبركه زي ما بيقولوا، بدراسه وحسابات. تروبيكال من محلات عصير لشركه توريدات عموميه لمصنع في المنطقه الصناعيه بره، توريد شغل بقى للمحافظات، وان شاء الله نصدر كمان.